دونك ها هو ليكزيرسيس ديالنا. غادي نحاولوا نخدموه اونصومبل. شكرا أستاذ، شكرا. ولكن راه بالنسبه اللي ما خدموش راه ضيع عليه فرصه انه يعتمد على راسو وانه يتقاتل بوحديته. صافونكو. وي كان صعيب شويه استاذ. ما عليناش. انا راه اللي كيهمني اكثر هو ان بور لي دوكيومون خصني نقدر نعرف نقرا شاك دوني شنو كتعني. يعني لي دوني اللي عطيوني، لي دوكيومون اللي عطيوني، لي طابلو اللي عطيوني، لي شيفر اللي عندي، خصني كلهم نقدر نعطيهم واحد لا ليكتور ونعرف شنو كتعني. مثلا هاد لا بالونس هادي سي اون بالونس كيف قلنا سي اون بالونس افون انفونتير 2020. اشنو قلنا لا ديرنيير فوا؟ قلنا راه باللي هاد لي كونت هادو راه كلهم داخلين بلي سولد ديال 2020 ابار من غير لي زامورتيسمون، لي بروفيزيون، la régularisation de quelques chargés produits et les variations de stock. يعني la régularisation des stocks. مثلا إلا قلت لكم هاد 760 ألف درهم، هاد 760 ألف درهم اللي عندنا هنايا ديال لو ماتيريال دو ترونسبور، شكون يقدر يعطيني قراءة؟ صوت initial. C'est le montant c'est la valeur de matériel de transport jusqu'à 2020. C'est la valeur d'entrée de tous les matériels de transport. أنا نعطيكم باش نزيد نشرح لكم. مثلا هذه راه سي اون بالونس افون انفونتير. ان ماتيريال دو ترونسبور اللي شريته في وسط 2020 واش غادي يكون داخل في هاد 760؟ لا صافي غادي يدخل. واش صافي راه شنو قلنا في القاعده؟ قلنا راه هاد لا بالونس راه ديال 2020، يعني اي حاجه وقعت في 2020 راه كاينه هنا من غير les amortissements. Ça concerne 2019. لي بروفيزيون يعني من غير الدروس اللي غادي تقراو في فان ديكزيرسيس. سينو كاع لي كونط الاخرين راه كلهم ديال 2020. بمعنى اخر ماتيريال دو ترونسبور شريتيه في وسط من 2020 راه داخل هنا، داخل. ولكن انا نزيد نصعب لكم. واحد الماتيريال دو ترونسبور بعتو في وسط 2020، واش لا فالور دونطري غادي تكون داخله في 760 ولا لا؟ واقيلا لا، حيت غيخرج. نو مازال ما داخلاش اصلا. لا ما داخلاش. داخله. علاش؟ غنقول لكم علاش. باغمي لي طرافو دانفونتير اشنو كيسولونا؟ ديما كيقولوا لينا ديروا لا ريغولاريزاسيون دو لا سورتي. يعني راه واخا لو ماتيريال تباع راه مازال ما خرجناش. واش فهمتوني؟ من البيلون مازال ما خرجش من البيلون، يعني راه لا فالور ديالو دوريجين راه مازال داخله عندنا في 760. داكور. دونك حنا نهار كنبيعو شنو هي ليكريتور نورمالمون اللي خصو يدوز لو كونطابل؟ خصو يدير ليكريتور دو سيسيون. سيسيون سورتي. au prix de session. لا ماشي سورتي. au prix de session. غادي يدير غير لا سيسيون، ما غاديش يدير لا سورتي، حيتاش لا سورتي امتى كدار في الاخر العام. لي طرابو دانفونتير. دونك بويسكو عندي انا اون بالونس افون انفونتير، راه واخا عندي شي ماتيريال بعتو راه لا فالور دونطري ديالو راه كتبان عندي في هاد 760 الف. il figure encore. حيتاش مازال ما درتش لا ريغولاريزاسيون دو لا سورتي، مازال ما خرجتوش، مازال ما خرجتيش، يعني راه مازال عندك في لاكتيف ديالك دو بيلون. دونك كخلاصه بور لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا في هاد لا بالونس افون انفونتير راه كيكونوا داخلين فيهم داكشي اللي تشرى وداكشي اللي تباع، سواء تشرى سواء تباع، كلشي كيكون عندنا هاد في 700 داخل. وراه الا ما عرفتيش هاد المعلومه هادي راه يقدر ما تجاوبش على لو غاست ديال لي كيسيون. وي جافي ريزون. دونك هذه اول حاجه، يعني خصنا نعرفوا نقراو كل معلومه شنو كتعني. لا ليكتور دو لا دوني بيان لانتربريتي. غادي نمشيو
لهاد 247,500 اشنو كتعني؟ C'est le cumul des amortissements du matériel de transport jusqu'à 2019. فوالا. علاش؟ حيت سي اون بالونس افون انفونتير. انا مازال ما درتش لانفونتير ديال 2020، يعني راه ما يمكنش نعرف لا دوطاسيون ديال 2020. بمعنى اخر ان هاد لو كومول دامورتيسمون راه حابس غير في 2019. مزيان، هادشي اللي خصنا نعرفو في هاد لا بالونس هادي. غادي ندوزو لي زوطخ دوني. عطاوني pour les frais de constitution شحال لا فالور دونطري ديال لي frais de constitution؟ شحال؟ 50,000 50,000 سي 50,000. علاش؟ حيتاش قلنا ديجا في لا ليكتور ديالنا راه لا بالونس افون انفونتير في لي سول ديبيتير راه تتكون فيهم لا فالور دونطري. ها هي القراءه الاولى راه نفعتني، راه عرفت بلي هاد 50,000 راه سي لا فالور دونطري. غادي نكتب d'entrée. 50,000. سي بون. C'est bon. pour le mode d'amortissement باش غادي نقدر نعرف؟ شكون يقدر يقول لي؟ tout simplement les frais, les immobilisations en non-valeur en général كلهم obligatoirement خصهم يكونوا le mode Le constant. mode linéaire. ما يمكنش يكون ديغريسيف. يعني هاد لو مود دامورتيسمون راه هذا راه من الكور سي توجور كونستون. Et pour le cumul d'amortissement au 31/12/2019 16, 17, شنو غادي نديرو؟ 19. On applique la règle d'or. لا règle d'or. Donc غادي ناخدو لا valeur d'entrée اللي هي 50,000 fois Fois 20% 20%. حيتاش la durée 5 ans و l'amortissement c'est toujours constant fois le nombre Fois d'exercices. شحال من exercice؟ عندنا 2016 2017 2019 et 2018 et 2019 يعني 4 ans. غادي نضرب في 4. ما نخدموش البوا تاع نون فالور. ما كايناش بروغرام Non. حيتاش نون فالور. فوالا. دونك غادي C'est 40,000. 50,000 fois 0,2 C'est 40,000. fois 4 40,000. دونك غادي نحطو هنايا 40,000. شكون لقى صعوبة في هاد لا بروميير لين هادي؟ Non. je pense سهلة. Ouais, يقدر c'est simple. يقدر الا كان شي واحد زقل شي Avec حاجة un يقدر peu- يمشي ياخد لو بروغاتا. يقدر يمشي يحسب بوغ أستاذ، 2016 نسول. ياخد. وي هشام. أستاذ في ذاك الكوميل أمور أو 31/12/20 أستاذ ما فهمتش علاش داروا ديك 19 تحتها. فوالا 2019 هادي 2019 2019 صافي. 2019 بصح واخا ولا تعرفي وي. شنو لا كيسيون؟ ندير لك جوفي شنو لا كيسيون؟ اكتيفي زعما الا الميكرو. بغينا نحسبو الدوطاسيون زعما نديرو لابلي لا نحسبو راه كتبركي على الميكرو كديزاكتيفيه. اكتيفي الميكرو عاد باش خدي لا باغول. واخا الا بغينا نحسبو الدوطاسيون زعما بلا ما نديرو لاكس جوفي نقدروا نديروه الا بغيتي تحسب لو كومول. بغيتي تحسب لو كومول وبغيتي دير لاكس دو طون تقدر ديرو. راه درناه، راه ديجا درتو انا. راه هاد الكروات هادو راه حسبت. فهمتي؟ خديت من 2016 حتى ل 2019 4 سنين. شكرا غادي ندوزو دابا بوغ لي بروفي. شكرا قالوا لي بوغ لو بروفي شحال لا فالور دونطري؟ 120,000. غادي بعدا نمشي نديرها الفوق 120,000 الفوق. غادي نديرها في لا بالونس ديالي 120,000 حيتاش هي لا فالور دونطري. بوغ لا دات دونطري ما عطاوهاش ليا، خصني نحسبها. غير هو قالوا لي لو مود سي ديغريسيف، لا دوغي دامورتيسمون سي 5 ans.
وعطاوني لو كومول دامورتيسمون في 2019. كيفاش غادي نخدم؟ شنو هي الطريقه الاولى؟ اول حاجه غادي نديرها شنو هي؟ درس ان طابلو. اييه ومن بعد انا نقول لكم لا ميثود. شنو هو الاشكال هنا؟ شنو هو الاشكال؟ الاشكال ما عرفتش واش هاد لو بروفي هذا واش تخدا هذا العام، يعني واش تخدا في 2020 اولا في 2019 ولا اولا وي 2018. وي ريزون. دونك الاشكال شنو هو؟ اون فوا قدر الا عرفت باللي راه ما تشراش في هذا العام وتشرا في 2019 ولا 2018 اوتوماتيكمون خصني ندريسي لو طابلو، ضروري خصني ندريسي لو طابلو ونبدا نخدم. ولكن قبل ما نعرف انا واش لي اكي في 2020 او لا قبل من 2020 شنو خصني ندير؟ طريقه سهله باش نقدر نتاكد. طريقه سهله غادي نقول اسيدي سوبوزون، غادي نقول سوبوزون هاد لو ماتيريال هذا تشرا في 2020 وسوبوزون دوز عندي العام كامل، يعني لو ماكسيموم دوز عندي 12 شهر. شحال غادي تكون لا دوطاسيون ديالو؟ قولوا لي. 48000. غادي تكون 48000 120000 فوا 40% فوا 12 sur 12 ياك؟ غادي تكون 48000. وحنا شحال عندنا في لو كومول دامورتيسمون؟ عندنا 12000. حنا عندنا 12000 بمعنى اخر راه تشرا في 2020 وما كملش عندي 12 شهر. Donc il a passé seulement 3 mois. فوالا. واش فهمتوا هاد لو بوين هذا؟ دونك لا استاذ ما فهمتش استاذ. اول حاجه غادي نتاكدوا بعدا واش تقدر تعاود؟ واش لو ماتيريال هذا، واش هاد البروفي هذا واش شريناه في 2020 او لا قبل من 2020. انا نعطيكم مثال. الا شريتو مثلا كومول دامورتيسمون ديال 2020 مقارنه مع كومول دامورتيسمون ديال 2019، شكون اللي كبير؟ شكون اللي كيكون كبر؟ 2019. لا لو 2020 هو اللي كبير. علاش؟ حيتاش لو كومول دامورتيسمون 2020 سي لو كومول دامورتيسمون 2019 بلس لا دوطاسيون ديال 2020. داكشي علاش كل ما حنا كنزيدو في العمر كل ما لو كومول دامورتيسمون حتى هو كيتزاد. متفقين؟ حنا دابا غادي نقولوا غير سوبوزون شريناه في 2020 وسوبوزون دوز عندي العام كامل. الا دوز عندي العام كامل غادي ناخذ 120000، غنعتبره هو لا فالور دوريجين، غادي نضرب في 40% حيتاش 5 سنين وحيتاش ديغريسيف، وغادي نضرب في 12 على 12. شحال غادي نلقى؟ غادي نلقى 120000. انا شحال عندي في لو كومول دامورتيسمون؟ عندي 12000. دونك شنو تاكدت بعدا انني ما شريتوش قبل، حيتاش ما يمكنش. الا كنت انا شريتو في 2019 راه خص لو كومول دامورتيسمون خصو يكون كبر من 48000. مفهوم؟ وي. دونك انا يلاه الكومول فيه 12000، دونك راه شريتو في 2020. هذه المعلومه الاولى. المعلومه الثانيه اللي استنتجتها انه ما دوزش عندي العام كامل. متفقين؟ دونك دابا عندي دغوا ندير هذه القضيه، ندير 12000 120000 غادي نضربها في 40%، غادي نضربها في 40% وغادي نضرب شحال؟ غادي نضرب في ام، يعني شحال من شهر سور 12 باش يعطيني 12000. 12000 هي اللي عندنا في لو كومول دامورتيسمون. دونك ام شحال يساوي؟ غادي يساوي 12000 وغادي نقسم على 120000 مضروبه في 40% مقسومه على 12. شحال عطاتنا؟ شحال؟ 3 mois. 3 mois. 3 mois oui. 3 mois. C'est le indice. دونك indice 2020. شريتو في شهر 10 2020 وإلا حسبتو
غادي يكون دوز عندي شهر 10 وشهر 11 وشهر 12، يعني دوز عندي 3 شهور. هي هذه اللي حسبت. شكون اللي لقى المشكل هنا؟ شكون اللي ما فهمش هاد الطريقه هذه؟ استاذ انا درت لها استاذ لو 1 10 2019. غلط. الا درتي لو 1 10 2019 غلط. زافي ريزون انا درتها لقيت 3 موا مي 2019 يعني لا. غلط، يعني راه باينه كاع. انا نشوف ويل فان. نشوف مازال الا عندي ديك لابليكاسيون ديال لي زامورتيسمون اللي كنت صيفط لك، الا كاينه نديرو دغيا ان تاتونمون. عنده شي مشكل ديال الصوت يكوبي لا ميكرو ديالو عافاكم. فوالا غادي نشوفوا شنو قال السي. كيبان لكم داكور، كيبان لكم هاد لو طابلو هذا ياك. وي غادي نشوفوا السي صلاح شنو قال لو 1 10 2019 قلنا لا فالور دونطري هي 120,000 درهم. قلتي لينا لا دات داكيزيسيون سي لو 1 10 2019 19. وعندنا لا دوغي دامورتيسمون 5 ans ديغريسيف. غادي نفاليدي اوكي. وشوف لو كومول دامورتيسمون، شوف لو كومول دامورتيسمون اللي عندنا في سمحوا لي سي راه صحيح داكشي اللي قال سي صلاح، راه ماشي ايوا انا درتها استاذ سي 2019. لا 2019 حيتاش لو كومول دامورتيسمون سي 2019. اسمحوا لي لو كومول دامورتيسمون 2019 يعني راه تشرا في 2019، تشرا في العام الاول ماشي قبل من 2019. حسبنا لو نومبر دو موا لقيناه 3. اصلا ما يمكنش يكون 2020. علاش؟ حيتاش الا كان اكيف 2020 ما يمكنش يكون عنده كومول دامورتيسمون. لامورتيسمون فوالا رانا غير يحسب لي واش خدامين في 2020 صامر. دونك 2019 وراه شوفوا ملي تاكدنا بالطابلو. شوفوا هاد لو بلون دامورتيسمون لقينا باللي في 2019 لقينا لو كومول دامورتيسمون هو 12000. يعني صحيح لو طابلو ديالنا ça marche. وي ça marche. سي بون. غادي ندوزو les installations techniques. Les installations techniques composées de 3 machines. اول فكره اللي خص تكون عندي شنو هي؟ ان لا سوم ديال لي فالور دونطري ديالهم فين خصو يكون؟ هو اللي خصو يكون عندي لا بالونس افون انفونتير. غير هو دوماج في لا بالونس افون انفونتير شنو عطاوني حتى هو انكونو محلفين علينا. فوالا دونك هادي بعدا مشيت راه تاكدت لقيت ما دونك هاد لا بيست هادي ما خداماش. غادي نبدل. غادي نشوف غادي نبدا بلي ماشين اللي فيهم un seul inconnu. Oui question. استاذ دابا نورمالمون استاذ فاش كيكون في ديك في لا بالونس زعما كنديرو لي ماشين بثلاثه يعني كنحطهم الفوق ياك دابا كنجمعوهم. فوالا حيتاش كلهم سو سون دي انستالاسيون تكنيك. المجموع ديال لي فالور دونطري ديالهم غادي تلقاهم في لا بالونس افون انفونتير. هنا علاش اول حاجه بديت لكم قلت لكم هاد لا ماشين سوا تباعت راه لا فالور دونطري ديالها تكون الفوق، سوا تشرات غادي تكون الفوق. يعني سوا تشرات في وسط العام سوا تباعت في وسط العام غادي تلقاها في لا بالونس افون انفونتير. وهذه راه حاجه مزيانه حيتاش ما كتبقاش مازال ترد البال انت واش هذه داخله ولا ما داخلاش. واش فهمتوني؟ دابا راه نقدروا نحسبوا الفالور دونطري. يلا سير. وي كيفاش نحسبوها؟ انا نقول لكم بعدا ملي غادي نشوف هاد الطريقه هادي كنمشي كنقدر نحسب لي زيليمون اللي فيهم ان سول انكوني. بحال مثلا لا ماشين 2 ما يمكنش نبدا بها نهائيا. علاش؟ حيتاش لا ماشين 2 دو انكوني. لا ماشين 2 فيها بور لا ماشين 2
فيها لا دات دونطري ما عارفينهاش ولو كومول دامورتيسمون حتى هو ما معروفش. دونك ما يمكنش ما نبدا معروفش. نحسب لا ماشين 2. لا ماشين 1 نقدر نحسب، غادي نخدم بلا ريغل دور. عندنا لو مود دامورتيسمون كونستون، لا دوغي دامورتيسمون 10 ans، دونك راه نقدر نحسب لا فالور دونطري. وي. دونك وي. كيفاش نحسب لا فالور دونطري؟ ساهله، غادي نقول فوالا. لو كومول on دامورتيسمون اللي هو 75,000 درهم، ديما لا ريغل دور ديما سي تيغال لا فالور دونطري لا فالور دونطري فوا fois 10% 10%. حيتاش كونستون سور 10 ans فوا 18 sur 12. غادي نحسب ندير لاكس دو طون. هاد لو 18 كومول دامورتيسمون امتى حابس في 2019، دونك حتى انا خصني نبدا من لا دات داكيزيسيون حتى 2019. دونك يلا عندي 2018 وعندي 2019. 2018 شحال دوز عندي من شهر؟ 6 شهور، حيت شريت شهر 7. 6 mois. سوا 6 تحسبوا mois. بصباعكم سوا ديروا 13 ناقص 7. 2019 عندي 12 موا، يعني لو توتال 18 موا. دونك غادي نضرب 18 على 12، 12. Ça va nous donner 500 000. غادا تعطينا 500,000 بلا ما نحسبوا بلا ما نتاكدوا. على حسابي يا استاذ. سي بون، سي 500,000. جاوبنا على الاولى. دابا ملي جاوبنا على 500,000 غنقدروا ديريكتومون دابا نقادو لانكونو اللي عندنا الفوق، بويسكو عندي لا فالور دونطري ديالهم بثلاثه، غادي خصني نجمعهم ونحطهم الفوق. 500,000 1 million 1 million دونك 1 مليون 40. 40. غادي ندوزو لا ماشين دو ما يمكنش نخدمها، ما يمكنش. علاش؟ حيتاش فيها دوز انكونو. دونك ندوز لا ماشين 3. لا ماشين 3 عطاوني لا فالور دونطري، عطاوني لا دات داكيزيسيون، نقدر نحسب لو كومول. وي استاذ اي حاجه كيكونوا فيها دو زانكوني ما كنحسبوش بها. ما يمكنش لا ما يمكنش صافي. نحسبوا بها. بحال دابا الا قلت لك ا بلس بي ايتيغال 4، يلاه شحال كيساوي ا شحال كيساوي بي؟ كاين. ولكن الا قلت لك ا بلس 1 كيساوي 4 غادي تقول لي راه ا سي 3. فهمتي؟ فهمت. دونك غادي ندوزو لا ماشين 3، عندنا فيها ان سول انكونو اللي هو لو كومول. عاوتاني لا ريغل دور، غادي نقول اسيدي لو كومول حتى 2019 وردوا البال. 300. كومول حتى 2019، ماشي ديروا اي دات بغيتو. لا كاين اللي كيمشي كيقول لك اودي انا شريتها في 2017 غادي ندير كومول 2017. لا، راه على حساب الكومول هو اللي يطلب منك، لا دات اللي يطلب منك. دونك لو كومول 2019 سي لا فالور دونطري اللي هي 300,000 فوا لو Fois طون اللي هو 10%. 10%، فوا غادي 33 نحسب. 33 sur 12. غادي ندير لاكس دو طون، شريتو في 2017 وغادي نحسب حتى ل 2019. دونك في 2017 دوزات عندي 9 موا، غادي نزيد 12، غادي نزيد 12، شحال عطاتني؟ 33. 33. دونك لو كومول دامورتيسمون شحال عطانا؟ 82 500. 82,000. 500. 500. لا قلنا بوغ سي لو كومول سا مارش. دابا يلا عطيوني ليطاب سويفونت. واش نقدروا دابا نحسبوا لا ماشين 2؟ وي. علاش؟ كيفاش نديرو؟ بعدنا التي كيفاش خرجتها. استاذ وي. عندنا الكومول ديال توت لي برافو ماشين عليك. اللي هو عندنا الكومول. ليك فوالا et tous les machines toutes les دابا machines. عندنا لو كومول. لو كومول هو 247,500. شو دابا اون فوا وي. اون فوا حسبنا لو كومول ديال لا ماشين 3 قدرنا نستنتجو لو كومول ديال لا ماشين 2. وي. دونك لو كومول ديال لا ماشين 2 اشنو غادي يكون؟ غادي يكون هو 247,500. غادي نقصو 75000. ديال لا ماشين 75000. غادي نقصو منه 75,000 وغادي نقصو 82,500 تعطيني 82,000. مزيان. دابا راه ولا عندي ان سول انكوني اللي هو لا دات دونطري. دابا نقدر نحسب دابا لا دات دونطري. ها هو ولا عندي ان سول انكوني. واش فهمتوا؟ وي. دونك غير الواحد ما يبقاش واقف وكيفكر بعينيه، ضروري خصك تاخذ السيلو وتبدا تقلب منين ندوز لهادي منين ندوز لهادي، وكدير اون استراتيجي باش تبدا. دونك اشنو غادي نقول؟ غنقول لو كومول دامورتيسمون اللي هو 90,000
كيساوي لا فالور دونطري اللي هي 240,000 غادي نضربوها في لوطو اللي هو 10%، غادي نضربوها بويسكو ما عنديش انا كنقلب على لا دات، غادي ندير كومول لا دو دات. ام سور 12 وغادي نقاد هاد سميتو. Je pense que ça va donner 45 mois. شكون سؤال بعدا، شكون اللي كيلقى مشاكل في هاد سميتو باش يحل هاد المعادله هادي؟ شكون اللي كيتخربق ملي كيبغي يحل المعادله؟ ما كاين حتى شي مشكل. صامخش الا ما كاين حتى شي مشكل مزيان. شحال لقينا في لو كومول دامورتيسمون؟ شحال لقينا في لو كومول دو ام؟ 90,000. لا غير لو كومول دو ام غادي يكون لو نومبر دو موا 45 mois je pense. انا لقيت 45 mois لي زوتر. en total. غادي نديرو لو كومول دو ام كيساوي شحال؟ 90,000 غادي نقسموها على 240,000 لا fois 10% divisé par 12. شحال تعطيكم؟ حسبتوها؟ 45 مو 45 موا. مزيان. دابا غادي خصنا باش نعرفوا لا دات خصنا نرجعوا ب 45 شهر، du temps. ولكن الانطلاقه ديالي من اين دات غادي ننطلق ونبدا نرجع اللور؟ 2019. 2019. مزيان. ديما من الكومول دامورتيسمون. دونك 2019 راني غادي نرجع بعدا بواحد 12 شهر، نعاود نرجع ب 12 شهر، نعاود نرجع ب 12 شهر. دابا لحد الساعه شحال حسبت؟ شحال رجعت؟ رجعت ب 36 شهر. رجعت ب 36 شهر. شحال مازال باقي ليا باش نكمل؟ 9 موا. بقات لينا واحد 9 موا. 9 موا غادي ندوزها في 2016. سي بون. 9 موا غادي ندوزها في 2016. دونك انادات Le 1/4 2016. كيفاش نحسبها باش نعرفها؟ غادي ندير نيشان 13 موان 9 تعطيني 4، يعني راه شهر 4 2016. وغادي ندير لو 1/4 2016. سي بون. احنا سالينا لي زانستالاسيون تكنيك، وي كاين حتى شي اشكال. غادي ندوزو لو ماتيريال دو ترونسبور. لو ماتيريال دو ترونسبور هذا سي لو مود ديغريسيف. مزيان. محلف علينا استاذ. وراه خصنا نشوفو كلشي. غادي نقدروا دابا نبداو بعدا بلو ماتيريال دو ترونسبور 1. علاش؟ حيتاش فيه ان سول انكوني. سونكم وي. مزيان. دابا هو شريتو في 2018 وبغيت نحسب لو كومول ديال 2019. ضروري خصني ندير لو طابلو. غير هو لو طابلو الا بغينا نرسموه غادي نرسمو غير لا بروميير لين لا دوزيام لين. متفقين؟ غادي نرسمو ديال 2018 وغادي نرسمو ديال 2019. هذا الا كنتو خايفين انكم تغلطوا. سينو نقدر نحسب في لا بروميير لين نحسب لا دوطاسيون ديال العام الاول. دونك بور 2018 شحال لا دوطاسيون ديال 2018 كيفاش نحسبها؟ غادي ناخذ لا فالور عادي بحال فوا 40% فوا 9 سور 12 حيت شريت في شهر 9. متفقين؟ شحال تعطينا؟ جاتو استاذ فين نشوف راسي فين درت انا 66,000 درهم ياك؟ دابا هذا استاذ نو ما فهمتش استاذ. شنو ما فهمتيش؟ حسبنا الدوطاسيون ديال 2018 ديال العام الاول ديال العام الاول ديال 2018. وي صافي. راه ما يمكنش نخدم بديك لا ريغل دور، راه لا ريغل دور خدامه غير في الكونستون. متفقين؟ استاذ درنا 13 ناقص 4 باش جاتنا 9 ديال. اييه بدنا 13 ناقص 4 باش جاتنا 9. سي 66,000 monsieur. 66,000 لا دوطاسيون ديال 2018.
Oui, ولكن et la أنا Vena, باش Vena 2018, c'est 154 000. مزيان. دابا الا بغينا نقولوا لو كومول دامورتيسمون ديال 2019 راه هو لا دوطاسيون ديال 2018 بلس لا دوطاسيون ديال 2019. ها هي لا دوطاسيون ديال 2018 حسبناها. اشنو وي. خصني مازال؟ خصني نزيد عليه لا دوطاسيون ديال 2019. كيفاش نحسبوا لا دوطاسيون ديال 2019؟ واش غادي ناخذ فين 220,000 ونضربوا؟ لا فين ا غادي دو نصنع فان لا ديكزارسيس. مزيان. شحال كتساوي لا فينا؟ لا فينا هي لا فالور دونطري اللي هي 220,000 ناقص لا دوطاسيون. 66. مزيان. 66. غادي تعطينا 154 هي لا فينا، وهاد لا فينا 154 غادي نضربوها لا فينا، نيشان في 40%، 61600. وغادي نجمعوا 600. توتال. غادي نجمعوا 127600. دونك راني قدرت نجاوب ديريكتومون. اللي ما عرفش ولا خاف انه يغلط يحاول يرسم لو طابلو ويدير Il vaut mieux, غير monsieur لي le. دو Il بروميير vaut, lignes. il vaut mieux le tableau. Il vaut احنا mieux غادي faire le نخدموها tableau. في لو C'est طابلو. mieux. حنا نحاولوا نخدموها في لو طابلو. قلنا 220,000 درهم وشرينا في لو 1 4 في لو 1 4 2018 5 ans dégressif. فوالا شوفوا لو كومول ديال 2019 ديال العام الثاني 127,600. سي بون. داكشي خرج لينا 127,600. الا رسمتو الطابلو غادي يخرج لكم هادشي. غير هو عافاكم حاولوا ترسموا الطابلو غير العام الاول والعام الثاني. Pour les deux فوالا lignes. لي دو بروميير لين سا مارش. سالينا من الماتيريال دو ترونسبور. دابا الاشكال لاش ندوزو الماتيريال 2 ولا ماتيريال 3؟ Matériel 3. مزيان. لو ماتيريال 3 تروح حداش دو فيه دو. اييه ماتيريال 3 شوفوا معايا مزيان. ماتيريال 3 تشرى في 2020. داكشي علاش ما عندوش هو الكومول دامورتيسمون 2019 ياك. تكون عنده une dotation. المهم الكومول ما عندوش. كيفاش غادي ما نعرفوا عندوش، لا لا ما فالور عندوش. دونطري؟ لا فالور دونطري غادي خصنا نمشيو نطلو Balance en inventaire. ياك. Oui. اشكال ان حتى في لا بالونس مزيان. في لا بالونس راه عندي 760,000 متفقين، ولكن هاد 760,000 راه الاشكال شنو هو؟ راه داخله فيه 220,000 وداخل فيه ام 2 داخل فيه ام 3، يعني ما يمكنش نعرف ديريكتومون ام 3. اتفقنا؟ هو طبعا. Oui. كملاحظه اوليه كيبان ليا بلي راه خصني نبدا بام 3. ام 3 ما عندوش أوي. كيمول دامورتيسمون حيتاش تشرى في 2020. غادي نقول ولكن لا فالور دونطري ديالو خصها تكون الفوق. لقيتها الفوق 760,000. غير هي هاد 760,000 راه داخل فيها ام 1 ام 2 ام 3. كون كنت عارف ام 2 غادي نستنتج نيشان ام 3. يعني هاد الطريق راه ما غادي توصلني فين. سي ان امباس. غادي ندوز بقى ليا نخدم ام 2. الاشكال في ام 2 شنو هو عندي دو زانكوني، ماشي دو زانكوني، عندي 3 زانكوني. شنو هما هاد لي 3 زانكوني؟ ما عرفش لا فالور دونطري Et le cumul. وما عرفش لو كومول وما عرفش شنو، ما C'est عرفش tout. وما عرفش حتى لا لا دات. دات. لا دات لا دات. ما عنديش لا دات كومبليت، ما عنديش لو موا. Mais يعني عندنا la Vena. ولكن عندنا لا فينا. باش غادي تنفعنا لا فينا باش نحسبوا لا فالور دونطري؟ On doit tracer le Cumul tableau. On d'amortissement. doit tracer le tableau. ولو تراسيتي لو طابلو اول كمل طابلو دامو غادي تسمو خصك لا باش فينا ما تقدرش تعرفها حيتاش ما عندكش لا فالور دوريجين، وما عندكش حتى لو نومبر دو موا اللي دوزات عندك في 2018. دونك كيبقى لينا حل واحد. شنو هو؟ هنا. الحل الوحيد هو كيما خدمنا لا ماشين 3. غادي نمشيو نشوفوا لو كومول دامورتيسمون. لو كومول دامورتيسمون فيه 300,400. هاد 300,400 شنو فيها؟ شنو داخل فيها؟ داخل فيها غير لا ماشين 1 ولا ماشين 2. متفقين؟ Oui, oui. دونك غتعطيك الكميل 172,800. دونك غادي نديرو 300,400 موان
127 600 غادي تعطينا 172 12800. 800. ها حنا عرفناها، ولكن باش عرفنا علاش عرفنا هذه؟ حيتاش ام 3 ما عنديش. وعلاش ما عنديش؟ حيتاش شريته في 2020، ما يمكنش يكون عنده كيمول ديال 2019. دابا مزيان. واش دابا نقدروا نحسبوا لا فالور دونطري؟ واش نقدروا نحسبوا لا فالور دونطري؟ وي نقدروا، بويسكو عندنا الكيمول ديال 2019 وعندنا لا فينا ديال 2019، لا فينا دونك غير غادي وي. نجمعوهم. متفقين؟ عطيونا لا فالور دونطري. مزيان. دونك قلنا لو كيمول دامورتيسمون بلوس لا فينا غادي يعطيني لا فالور دونطري اللي هي 360 1000. انا خرجت بشويه 360 خرجتها بلا سميتو. كيفاش خرجتيها؟ درت لا فينا ايتيغال لا فالور دونطري موان سوم دي زامورتيسمون. دونك لا فينا سي 187200 بلاتي ايتيغال. هي سير. وحتى انا كيفاش حسبتوها؟ بون جي ابليكي لا ريغل فينا ايتيغال لا فالور دونطري موان سوم. حتى انا بحال هكا كنت باش لقيتها. هي سير كمل. هي ولكن كيفاش حسبتي لي زامورتيسمون؟ بيسكو هذاك سميتو لا ماشين 3 ما عندهاش لو كومول ديالها ديال لامورتيسمون بيسكو لي اشتي اون 2020. دونك جي كونسيديري كو لو كيمول دامورتيسمون. فوالا. فوالا دونك j'ai considéré le cumul d'amortissement concerne les deux machines M1 et M2. يعني دزتي Donc, j'ai fait- دونك حسبتي في الاول لو كيمول دامورتيسمون. Voilà. أيوه، من Donc بعد ça m'a donné ومن بعد 300 شنو ça m'a donné 360 000 la valeur d'entrée. ولكن كيفاش حسبتيها؟ عطيني لي زيتاب شنو درتي؟ هادشي اللي قلت لك استاذ هادشي اللي درت يعني أنا. فوالا سي سا. فوالا ما درتيش شي طريقه اخرى. باردون؟ ما درتيش شي طريقه اخرى. نو هادشي الطريقه ديال لا فينا ايتيغال لا فالور دونتري موان سوم دي زامورتيسمون. جي ريزوني. فوالا دونك ميثود وحده اللي كاينه هي هذه، ما كاينش زعما شي طريقه وحده اخرى. مزيان. دابا حنا شنو بقى لينا مازال نعرفو شنو؟ لا دات لا دات. لا دات داكيزيسيون لا لو دات موا. داكيزيسيون ولا لو موا داكيزيسيون. كيفاش غادي نقدروا نحسبوا هاد لو موا داكيزيسيون؟ Bon, pour moi, j'ai tracé le tableau, هي les deux lignes. Bon, la veine au début, c'est 360 000. La dotation, c'est 360 000 fois 0,4 fois M sur 12. Ça m'a donné 12 000. Et la veine... بلاتي باش لقيتي 12000؟ Pardon, كيفاش لقيتي 12000؟ 12 000 c'est 360 000 fois 0,4 divisé par 12. Alors, pour ne pas... J'ai effectué la dotation. هي C'est 360 خديتي 360000 فوا 0,4 فوا نورمالمون فوا M sur 12. J'ai divisé, donc pour faciliter le calcul, c'est 12 000 M. فوالا 12000 M. M, voilà. اييه 20 fin de l'année, fin 2018, c'est la valeur d'entrée 360 000 moins 12 000 M. سا مارش. 3. J'ai reporté au deuxième colonne, c'est-à-dire 2019, c'est 360 000 moins 12 000 M fois 40%. سا مارش. Plus les 12 000 M est égal à 172 800. Et j'ai effectué, ça m'a donné 20 mois. 20 mois في لو كومول. 20 mois fait le cumul, oui. Donc la machine a été acquise au mois 5-18, 2018. لو موا 5 2018 باش نتاكدوا غادي ناخذوا Oui, 360 وغادي نديرو لو 1 5 2018 oui. وغادي نفاليديو. الا شفتو pour 2019 لو كومول d'amortissement قلنا 2018 172 800. لا ما طلعتش
bien j'ai fait une erreur. ما طلعتش حيتاش نورمالمون خصها تطلع لينا في أستاذ، الكيمول. شحال لقيتي؟ ما- شكون اللي لقى لا دات؟ مسيو عندي واحد 2018 التخصص. استاذ وي استاذ وي اسمح لي، اييه في ام تي 2 استاذ درنا استاذ باللي درنا لا في ان ا بلس الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون وقيلا غنلقاو في ديال ام تي جوج 172600 لا و600 ولا 800 800 و600 و600 وقيلا، كنا خدينا حيت غنديرو 300 300400 ياك اللي هنا اه الفوق اه غادي نقصوا منها لو كومول اللي كنا حسبنا 127600 ياك وي وي لا صحيح صحيح 172800 800 وحنا عارفين 800. بلي لا فينا سي لا فالور دونتري موان لو كومول دامورتيسمون donc le cumul d'amortissement donc la valeur d'entrée c'est la VNA plus le cumul d'amortissement داكشي علاش لقينا وي 360000 ياك وي دابا خاصنا نلقاو لو موا d'acquisition في 2018 c'est le 5 mai avril mai لا مي مي ما 2018. طلعتش حيتاش خص تطلع لينا هنايا في لو كومول ديال 2019 خصها نورمالمون طلع لينا 172 ما بقيتش عقلت على اين دات درنا حنايا جو كخوا فوالا لا بون ريبونس في لو موا 9 2018 في لو موا 9 2018 شفتوها كتبان لكم لو كومول في 2019 172800 8 غير هو الطريقه بصراحه باش غادي تخدموا راه صعيبه شويه حيتاش صعيب. عندكم اول حاجه خصكم باش تحسبوا الكومول دامورتيسمون راه حنا عارفينه شنو هو الكومول دامورتيسمون هو 172800 172800 حنا 172800 اشنو كيساوي لا دوطاسيون ديال 2018 بلس لا دوطاسيون ديال 2019 متفقين لا دوطاسيون ديال 2018 سي 360000 فوا 40% حيتاش ديغريسيف فوا ام سور 12 علاش ام سور 12 حيتاش ما عرفناش لو موا داكيزيسيون متفقين بلس لا دوطاسيون ديال 2019 شنو هي لا دوطاسيون ديال 2019 سي لا فينا اللي هي 360000 موان خصنا نحيدو منها لا دوطاسيون ديال 2018 اللي هي 360000 فوا 40% فوا ام سور 12 c'est 12000 m باش pour ne pas encombrer. فوا هادشي كامل غادي نديروه فوا 40%. دونك هاد 360000 فوا 40% ديفيزي باغ 12 راه نقدروا نحسبوه في الكالكولاتريس. c'est 12000 غادي يعطينا 12000. دونك 12000 ام بلس 360000 moins 140 moins 144800 12000 M fois 40%. وغادي نحلو المعادلة 144000 دونك غادي تعطينا غادي نشرو بعدا غادي نديرو 12000 M بلس هاد 360 غادي نضربوها في 40%. شحال تعطينا 360000 فوا 40% شحال تعطينا 144000 بلس مع الموان غادي تعطينا موان 12000 الا ضربناها 40% شحال تعطينا c'est 4800 m 4800 m plus 12 bon c'est Voilà. égal à 100 دونك 172800 دونك غادي نجمعوا هاد 12000 مع 4800
دونك غادي نديرو تعطينا 12 موان 7200 4200 7200 تعطينا 7200 ام est égal à 172 800 ام كتساوي شنو؟ كتساوي 172 1800 moins هاد 144 144 000 غادي نديوها للجهه اخرى ناقص 144 الف. دونك الا درنا 172800 ça va donner 20 mois. قسناها M est égal 144 تعطينا 28800 دونك ام كتساوي 28800 غادي نقسموها على 7200 عطاتنا 4 موا 4. comment 4 mois. وهادشي اللي خرج ليا في الحساب السي محمد. وانا خرجت لي 20 mois c'était 20 موا كي درتي ليها؟ ouais j'ai fait la même chose ولكن ما عرفتش je dois reprendre mes calculs. دونك خرجت لينا 4 موا يعني شهر 12 شهر 11 شهر 10 شهر 9. داكشي علاش شرينا في شهر 9. وانا راه ديجا راه خدمت غير في هاد ليكزومبل هذا اختاريت شهر 9 وطحنا في 172800 ولكن لا ميثود راه هي هادي غير هو في ليكزامان راه ما يكونش بحال هاد الشكل صراحه. هاد لو بوين ماشي مشكل. دونك حنا دابا بقى لينا لا ام 3 دابا نقدروا نحسبوه علاش شنو طريقه لا فالور دونطري ديال ام 3 شنو طريقه صافي دابا انا la somme des valeurs. Donc, فوالا دونك غادي ناخذوها 760000 ونقصوا منها 360000 ونقصوا منها 220000 دونك 760000 غادي نقصوا منها 220000 وغادي نقصوا 360000 غادي نقصوا 360000 خرجت لينا 180000 درهم. 180 c'est bon. لو ماتيريال انفورماتيك لا فالور دوريجين ديالو راه عندنا الفوق 15000 درهم 15000 دونك غادي نديرو 15000. اشنو غادي نديرو؟ غادي خصنا غير نحسبو لا دات فاش دخلات. et le taux. شكون يقدر يحسب ليا نيشان ليكزيرسيس فاش شرينا؟ يلا شكون؟ ما فهمتش السي. بوغ ليكزيرسيس فاش شرينا لو ماتيريال انفورماتيك شريناه في لو 15 3 ولكن ما عطاوناش ليكزيرسيس. عطيونا شي طريقه باش نقدروا نحسبوا. D'abord il faut calculer le taux monsieur non. اييه من بعد مزيان لو طون سي 15%. 15% oui. كيفاش كنحسبوا لو طون؟ غادي نديرو 100 ديفيزي بار 6 اي 8 موا 8 موا هي 8 على 6 12 plus 8 sur 12. فوالا ها هو حسبناه سي 15%. من بعد ليطاب سويفونت باش نقدروا أستاذ واحد التدخل هي يعني يمكن أستاذ نقولوا بلي 2020 حيت ما عندوش الكوميول. برافو عليك. لا حيت ما عندوش الكوميول ما ديال عندوش كيميل ديال 2019. 2019 Oui. يعني راه Donc ماشي في c'est 2019 شرا في 2020. دونك تشرا في 2020 ديريكتومون. راه هادشي باش راه مزيان هاد- تبقى تكون عندكم هذا هو دقة الانتيري الملاحظة. ديال هاد التمرينه استاذ هذا هو الانتيري ديال هاد الشيء هذا. يعني الواحد خصو بعدا يقرا ماشي غير يبدا يحسب يقرا ويشوف شنو لي دوني اللي عندي باش نقدر ميم انتيري عندها لا فالور ديالها عندها لا ما سينيفيكاسيون عندنا ديالها. والو ما عندنا والو في فوالا. 2019 دونك راه شريتو في 2020 بلا ما عشان- سي بون مزيان. سي بون. شكون خرج ليه كلشي هادشي صحيح؟ أنا برافو عليك السي صالح. سا مارش. شكرا. دونك غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون غادي نحسبو غادي نحسبو لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس 2020 حنا دابا راه في 2020 غادي نحسبو لي دوطاسيون دو ليكزيرسيس 2020.
دونك غادي نبداو بلا فخي، حيتاش كنمشيو بالترتيب، الترتيب اللي عندنا في سميتو باش ما نساو حتى حاجه. يلا نبداو بلا فخي، غنبداو بلا فخي. Bon, عطيوني لا دوطاسيون ديال 2020 شنو ندير؟ 50,000 fois 20%. 50,000 فوا 20%، شحال عطاتنا؟ 10,000 ياك؟ لا 500 وقيلا اللي لقينا أستاذ. لا 50,000 50,000 راه لا اصلا لا حيتاش هي لا اللي عندنا في لا لا هي اللي عندنا في لا آه. بالونس، يعني ما عندنا فين نغلطوا. 50. 50,000 فهاد bien. لو كا اشنو كندير ملي كنحسب لا دوطاسيون ديال لي فخي؟ Je prends toute l'année, en considération toute l'année. لينا توت لان. Hmm. ولكن شنو هو شنو كندير دو بلوس؟ واحد العمل ديما كنديرو ملي كنقاد لي فخي. Je dois m'assurer s'il n'est pas complètement amorti. فوالا ديما ملي كتحسب انت لي فخي وكتحسب لا دوطاسيون، رد البال لا يكون في 2020 توتالمون امورتي. شنو بان لكم هنا؟ Il est amorti. حيتاش 16 17 شريناها 18 في 19 2016 20 دونك غادي تكون امورتي هاد العام. هذا العام. وراه Donc كندير في لو amorti. بغويون، خصنا نديرو الغوتري باش ما نساوه. Retrait. Amorti, donc retrait. اوتوماتيكمون الله اكبر، اوتوماتيكمون Donc voilà. كيكون سميتو اوتوماتيكمون كنديرو لو غوتري ملي كيكون لي فخي توتالمون امورتي. واش بالنسبه مثلا لي زوتر ايموبيليزاسيون الا كانوا توتالمون امورتي واش غادي ندير لهم لا سورتي؟ لا لا، حتى يقولوا لينا راه بعنا. ولكن بور Hmm. Les IMO, on envoie le. بوحديتهم هما اللي كنتاكد. واخا ما يقولش ما واخا ما يقولش لينا. فولي لي غير هو بصراحه ولا- بالنسبه ليكزامان ديال الباك كيعطيونا هذيك لا كيسيون ريغولاريزي لو روتري، دونك كيفكروك ما يمكنش تنسى. ولكن بالنسبه مثلا لافاك وهذا كيقول لك اودي دوز غير لي ريغولاريزاسيون نيسيسير، انت خصك تعرف شنو دير. il faut avoir le réflexe. فوالا دونك احنا بعدا عرفنا هاد ايميل وغادي نونكادريو لا ريبونس. غادي ندوزو لي انستالاسيون تكنيك، غادي نكتبو انستالاسيون تكنيك، غادي نكتبو انستالاسيون تكنيك وغادي بعدا هادشي نحاول نسوبريمي هاد قلنا 10,000 pour 10,000 pour les frais pour les installations techniques. Les brevets, monsieur. Pour le brevet. Pour le brevet. شنو ندير؟ نشوفوا الطابلو اللي درنا لا احنا ما كناش درنا الطابلو كاع، كنا خدمنا ديريكتور. ايوا راه حيت لا فينا ناخذوا لا فينا. اي خصنا لا فينا. المشكله خصنا نرسموا الطابلو ياك. طابلو ما يمكنش ناخذها. علاش ما يمكنش السي صالح؟ ناخذ ديك. الله يهديك السي صالح. لا نخدموا بديك العلاقه أستاذ ديال لا فينا سي لا فالور دوريجين اللي هي 120,000، غنقص منها الكوميل راه هو قدامكم 12,000. هيا لا فينا 108,000 راه كلشي ونضربوا في قدامكم. 40. 108,000 fois 40. دونك 108,000 هي اللي نضربوها في 40%. ما كاين لاش انني نتاكد لا كونطو كونستون كبر من الطو ديغريسيف. علاش؟ حيتاش يلاه انا في العام الثاني. او استوس غنعطيكم واحد لاستوس. مثلا الا كانت لي موبيليزاسيون امورتيسابل على 10 سنين، 5 سنين الاولى راه ديما ديغريسيف، ديما خذوا النص. 5 سنين الاولى راه ديما ديغريسيف، يعني غتاخذ 30%. داكشي اللي من بعد من مورا 5 سنين كيولي الشك. ديك الساعه سير حسب سيدي لو طو كونستون، حيتاش يقدر يكون كبر من لو طو ديغريسيف وغادي خصك تخدم بلو طو كونستون. نفس القضيه هاد لي موبيليزاسيون امورتيسابل سور 5 ans. امورتيسابل سور 5 ans 3 سنين الاولى راه ديما ديغريسيف. العام الرابع والخامس سير عافاك تاكد، سينون 3 سنين الاولى راه ديما ديغريسيف. بالنسبه لهنا لو بروفي شريناه في 2019، حنا بغينا نخدموا الدوطاسيون ديال 2020. الدوطاسيون ديال 2020 يلاه العام الثاني، دونك انا ناخذ نيشان ديغريسيف بلا ما نتاكد من الكونستون. متفقين؟ وي استاذ. فوالا حيتاش
صراحه في هاد ليكزامان هذا اللي ما درتش فيه، اللي ما زدتش فيه، هو داك لوكا فاش هو لوكا فاش كيتقلب لو طو، كيولي الطو كونستون. نورمالمون كاين عليا نزيدو. والله يجعل البركه غادي ندوزو وبركه لا علينا ماشين التبع. واحد. دوزو لا ماشين 1. لا ماشين 1 هذا سي كونستون، لو طو هو 10%. دونك عطيوني لا دوطاسيون عافاكم 500,000 غادي نضربها في شحال؟ ايوا شحال عطاتكم؟ 10 6 على 12. فوالا حيتاش راه بعتها في شهر 6، دونك دوزات عندي غير 6 وي. شهور. سي بون. استاذ وي استاذ وي. ولا تسالت استاذ قبل الا تسالات 2020. قبل، الا مثلا تسالات في شهر 4 غادي ناخذو غير 4 شهور، واخا بعتها في شهر 6. شنو علاش انا سميتو، علاش انا خدمتها نيشان وما بغيتش نتاكد. انا شريت في 2018 زيدها كاع 10 سنين 2028. دونك غادي يولي الشك غير في 2028 2029. انا راه يلاه في 2020، يعني نورمالمون راه دوز العام كامل. انا بعتها في شهر 6. متفقين؟ راه هادو هما الحويجات اللي تبقى تردوا البال، هادو كيوفروا عليكم بزاف ديال الوقت. لا ماشين 2 لا ماشين 2 شريتها هي في 2016، يعني 10 سنين حتى ل 2026. دونك حتى هي غادي نضربها ديريكتومون في 10%. دونك غادي ناخذ اللي هي 24,000. دونك 200 فوالا و40 غادي نضربها في 10%. لا ماشين ما بعتها ما حتى حاجه. لا ماشين 3 بوغ لا ماشين 3 9 على 12 ايام. بعتها في شهر 9. عاوتاني خصني نتاكد ياك. وي 2017 زيدها 10 سنين، دونك راه 2027 بعتيها في شهر 9، دونك كتاخذ 9 شهور. حيتاش ان اكزامان واحد ليكزامان ديال الباك راه كانت توتالمون امورتي في شهر 7 وبعنا في شهر 9، وكلشي حسب لا دوطاسيون على 9 شهور. علاش؟ حيتاش كاينه. حتى شفتوا هاد ليكزامان. وي راه حتى الاساتذه كاع في الكلاس ديالنا بقينا كنقلبوا كاع رولنا داك ليكزام. علاش؟ حيت ما شفناش باللي ماشي ما شفتوش، باللي هي ما انتبهتوش. علاش ما انتبهتوش؟ ما انتبهناش ما باللي هي كترسمش لاكس دو طون فقط. اي واحد رسم لاكس دو طون غادي يلقى بلي توتالمون امورتي في شهر 7 غادي ياخذ 7 شهور، واخا تبعت في شهر 9 واخا تبعت في شهر 10 ما كاينش حتى شي اشكال. دونك سالينا لي 3 ماشين غادي نكتب انستالاسيون تكنيك وغادي نجمع لا دوطاسيون ديالهم بثلاثه، حيتاش غادي تنفعني باش ندوز ليكريتور ديال الدوطاسيون. وي سي بون. دونك في ليكريتور ديال الدوطاسيون غادي ندوز هاد لانستالاسيون هادي، غادي ندوز ماتيريال دو ترونسبور. pour le matériel de transport matériel 1 matériel transport 1 هذا ديغريسيف. عطيوني عافاكم. واش هو داك الطابلو السي صالح؟ واش نعاودها عاوتاني؟ راه لا فينا تقدر تحسبها نيشان 220,000 غادي نقصوا منها 127,600 ياك. راه ملي كيكون عندك الكوميل راه تقدر تحسب لا فينا اللي انت محتاجها باش ترسم عليها داك الطابلو كامل. واش بغيتي ترسم الطابلو من 2018 عاوتاني؟ واش متفقين؟ وين متفقين؟ فوالا خذ ماشي. نيشان وضرب في 40%. علاش ضربت في 40% نيشان؟ حيت سي لو تخوازيام اكزيرسيس انا شريت في 2018 2019 2020 راه سوايي سيغ ما كاين لاش اسيدي تاكد. بغيتي تاكد غادي نمشيو اسيدي نطلو. استاذ وي استاذ واش الكوفيسيون ديما كيكون جوج الكوفيسيون؟ لا. خاصك تعرف سميتو على حساب لا دوري دامورتيسمون. لا الباريم لا سو لا الا دوري كان 3 سنين 4 سنين كتضرب في واحد ونص. سي دو. الا كان 5 سنين 6 سنين كتضرب في جوج. الا كان اكثر من 6 سنين كتضرب في 3. غير هو في كاع الامتحانات ديال البكالوريا اللي دازو راه كيعطيوك لو كويفيسيون في لوبسيرفاسيون، ولكن هذا الشيء ما كيعنيش انك ما خصكش تكون عارف. فهمتي؟ شفتوا معايا العام الثالث في 2019 2020 العام الثالث
العام الثالث يلاه لقينا في لو تو كونستون 31%. داكشي علاش كنقول لكم 5 سنين الا كان 5 سنين 3 سنين الاولى راه 100% الطو ديغريسيف هو الكبير، ولكن من موراها خصك تبدا تاكد. شفتوا معايا العام الرابع 2021 راه ولا لو طو كونستون هو اللي كبير. وهاد الحويجات هادو خصك تعرفهم باش توفر الوقت. واحد اخر ما عارفش وخايف راه غادي يمشي عاوتاني يبدا يضيع واحد 3 دقائق ولا 5 دقائق باش يحسب لو طو كونستون باش يتاكد باللي راه قل من 40%. انت راك مأكد بار ديفو. لو ماتيريال 2 عطيوني كيفاش نحسبوا لا دوطاسيون عافاكم. بوغ لو ماتيريال 1 سمحوا لي حسبنا لا دوطاسيون ضربنا في 20% ايوا ضربنا في 40% ايوا راه تباع في شهر 8 غادي نضرب في 8 على 12. تا واحد ما قال لي هاد القضيه هادي غنضرب في 8 على 12 متفقين. حيت انا ما درتوش هاد سميتو. غادي نضرب في 40% غنضرب في 8 على 12 حيتاش كانت لا سيسيون في شهر 8. دوزو ماتيريال 2 مالا فين ديالو شحال لا فين ديالو 187 شحال؟ 187 برافو عليك. و200. انت عندك غلط. هذيك لا فينا ديال 2019. الهضره ديال لا اسمح لي صحيح عندنا لا فينا لا غنستعملها في الدوت فوالا دوطاسيون ديال 187,200 غادي نضربوها نيشان حتى هي نيشان في شحال؟ في 40%. علاش؟ 40%. حيتاش تشرا في 2018 19 20. انا يلاه في العام الثالث ما كاينلاش نتاكد من لوطو كونستون. سي بون ما كاينلاش نتاكد من لوطو كونستون. مزيان غادي نمشيو الماتيريال دو ترونسبور ام 3. شندير؟ غادي ناخد 180,000 ايوا وغادي نضربها. علاش ما خديتش لا فينا؟ حيتاش اصلا تشرا هو غير في 2020. حيت غنضرب النفط وغادي نضرب في 9 على 12 حيتاش شريتو في شهر 4. دونك لو توتال ديال لي دوطاسيون ديال ماتيريال ترونسبور هو 153,520. بقى لينا لو ماتيريال انفورماتيك هذا سي كونستون. لو طو ديجا حسبناه هو 15%. دونك 15,000 غادي نضربها في 15% وغادي نضرب شحال من شهر؟ 10 كيفاش كتحسبوها؟ واش كديروا 13 موان 3 لا 6 أنا 6 نعطيكم بليس طريقة 8 سيغ طريقه سهله السي 6 محمد. بليس كتقول ما دوزش لا، ما عندك وصلت. شهر واحد وما دوزش شهر جوج، ما دوزش غير شهرين. 10 فوالا ما دوزش غير أكل- شهرين. دونك 100,875 سي بون. شكون عنده شي مشكل في لي دوطاسيون؟ شكون بان ليه لي دوطاسيون ساهلين؟ لي دوطاسيون ساهلين. du temps pour savoir si le... Allez, salut. فوالا J'ai une remarque, monsieur. Concernant le matériel informatique, ياك il n'y a pas de... Bon, on n'a pas... On a mis amortissement du matériel MMB. Normalement, c'est dire le matériel informatique, amortissement ديالو. ولكن راه عندي راه تابع هو لو بوست موبيلي ولكن أمام تابع سميتو. J'ai cherché في le plan comptable ما بانش انت ليا. مشيتي قلبتي على امورتيسمون دي ماتيريال انفورماتيك. عطيني لو وي لقيته 28355. 355. دونك راه مشيتي انت وي، خديتي ماشي. 5 شيفر. ها؟ خديتي 5 شيفر. ياك يعني ما خديتيش لو كونت، خديتي انت لو سو كونت. وي هنا كونت لاش تابع. amortissement matériel mobilier du bureau, amortissement mobilier du bureau. دونك 28 35 ياك
Ouais, 28-35, amortissement oui. du mobilier matériel de bureau. Hmm. فوالا دونك واحد انا ما دخلتش لو سو. دونك ملي سالينا اشنو غادي نديرو؟ أستاذ. وي أستاذ كيسيون. أستاذ معليش إلا درنا أستاذ لو سكونت ماشي اه مشكل. دير سو. كاينش مشكل، حتى شي اشكال. يلا كيسحب لينا كاين شي حاجه اللي خصنا يعني نردوا البال ليها، داك الشيء علاش. لا ما المهم هذاك تتابع لو سو صافي سالينا. يلا ندوزو لونغوجيسترومون. ديرهم داك الشيء قلت انا ربما يقدر يكون شي حاجه. سي با غراف، ما كاين حتى شي اشكال، حتى الا خديتيها ما كاينش مشكل، بحال داك شنو نديرو؟ على وقت لو لي رونجيسترومون. دوتاسيون لي دوتاسيون. يلا عطيوني لي نيميرو دو كونت. 61 91 اييه 61 92 انتوما كتحفظوهم 619 جوج 619 3 ياك؟ وي والجهه المقابله شحال من 28 نديرو؟ نديرو واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. برافو، غادي نديرو 5. 5. وحده غادي تكون فيها 28 واحد وغادي نكملو بلي فري. نقدروا نديرو غير كونت 28 جوج ديال البروفي ونزيدوها جوج، 28 3 ديال لي ماشين جو كخوا 3، 28 3 4 الماتيريال دو ترونسبور غنزيدو لو كونت، و 28 3 5 بالنسبه ديال الماتيريال. ماتيريال انفورماتيك. لماتيريال انفورماتيك. هذيك على لو با 28 3 4 28 3 5 ديال ماتيريال انفورماتيك. تقدروا ديروا كيف قلتو، تقدروا ديروا لي سو كونت. دوتاسيون دو ليكزيرسيس 2020. مزيان. في ليكزامان باش كنبداو بلو كريدي هو الاول. امورتيسمون دي فراي 10000 درهم ياك؟ امورتيسمون دو بروفي 43200. امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك كنجمع هاد لي 3 راه ديجا انا جمعتهم، داكشي علاش قلت لكم واخا ديروها في ليكزامان راه غادي تستافدوا منها ديريكتومون. امورتيسمون ماتيريال دو ترونسبور اي امورتيسمون دو ماتيريال انفورماتيك. عاد كندوزو لو ديبي كنقولوا بوغ لي زيموبيزاسيون نون فالور يلا عندنا لي فري بريليمينير دونك غناخذ هاد 10000. بوغ لانكوربوريل يلا عندنا البروفي دونك غادي ناخذ غير البروفي. اي بوغ الكوربوريل عندي فيه هاد لي 3 دونك غادي نجمع هذا بلس هذا بلس هذا. متفقين؟ داكشي علاش كنقول لكم سي ميو تبدا بلو كريدي تعمر لي مونطون عاد دوز لي مونطون ديال لو ديبي. باينه لا ميثود وهادي راه اسهل ميثود. سي بون. شكون عنده شي اشكال في ليكريتور كونطابل؟ شكون عنده شي اشكال في ليكريتور كونطابل؟ مزيان ما كاين حتى شي مشكل. نو. سي بون. غادي ندوزو la question suivante. Passer les écritures de session, retrait, sortie, nécessaire. غادي نقراو. اول حاجه كنا عقلنا باللي لي فري دو كونستيتيسيون خصنا ندير لهم الغوتري، كنا كتبناها في الغوتري. مزيان. دونك غادي نديرو الغوتري. كيفاش كيدار الغوتري؟ لو غوتري راه اصلا امورتيسمون كيدار دي حيتاش كنديرو توتالمون امورتي. دو كونستيتيسيون كنكريديتيو اييه شنو كان كريديتيو؟ فري بريليمينير. دونك 28 11 وغادي نخرجوا لي فري دو كونستيتيسيون وغادي نخرجوا لي فري دو كونستيتيسيون اللي فري كاينين. بريليمينير. فوالا. وقلنا بشحال كيخرجوا ديما لي فري كيخرجوا لا لا فالور فالور دونطري. دونطري، يعني راه حتى لامورتيسمون ديالهم غادي يخرج بلا فالور دونطري. نول. وغادي نكتبوا غوتري دي فري دو كونستيتيسيون. سي بون. غادي نشوفوا ليكريتور سويفونت. واش عندنا شي سيسيون؟ مزيان. كانت عندي لا سيسيون ديال لا ماشين 1. واش غادي ندير لا سيسيون اي لا سورتي اولا ندير غير لا سورتي بوحدها؟
ندير لا سيسيون بجوج. لا سيسيون ولا سورتي؟ مزيان غادي نديرو لا باسكو- غادي نديرو لا سيسيون مزيان. بشحال بعنا الشريف؟ ما عندناش، عندنا غير عندناش لو المونطون. بلوس فالو، يعني لا خصنا لا نحسبو ماشين بديك اون، العلاقه. لا ماشين اون، يعني لا ماشين اون. يعني ما غنديروش لا سيسيون، وي. ما نديروش لا ما سيسيون. غاديش نديرو لا مونطون. سيسيون حيتاش ما عطاوناش. عندناش ديجا سميتو. هنا كنعرف مم. بلي راه ولكن- غادي خصني ندير غير لا سورتي. باش ندير لا غير سورتي شنو السورتي السؤال ديالها. اللي كنسول؟ واش توطامون امورفي ولا برافو عليك. واش توتالمون ولا بارسيالمون؟ امورفي؟ اشنو بان لكم هنا؟ 18 توتالمون استاذ. الله يهديك السي صالح. لا علاش؟ ماشين شريناها في 2018 غادي دوز عندنا 10 سنين يعني حتى 2028. انا بعتها في 2020 بارسيالمون. دوزت يعني راه دوزتنا بارسيالمون اي راه باينه. يعني ثلاث. وي شوف سؤال طرحته على راسي جاوبت بكل بساطه. اون فوا عرفت بلي بارسيالمون كنمشي نيشان ليكريتور. شنو هي ليكريتور؟ 28 34 65 13 كندير لا فينا وفي الجهه المقابله شنو كندير؟ كندير ماتيريال دو ترونسبور 23 40 حيتاش لا ماشين 23 شحال؟ ماشي ماتيريال دو ترونسبور 28 33 انستالاسيون تكنيك 23 33 جو كخوا 31. 23 31 لي انستالاسيون تكنيك مزيان. وغادي ندير لا سورتي دو لا ماشين 1 الى عندكم السميه ديالها ديروها لا ماشين 1 سي دي. ديما لا ماشين باش كتخرج بلا فالور دونطري. شحال لا فالور دونطري؟ 500000 ياك 500000. 500000. بالنسبه لامورتيسمون شنو كنديرو فيه؟ اذا نوتيسمون كنديرو لو كميل كوميل دامورتيسمون من اش حتى لاش. من نهار دخلت حتى نهار خرجت. برافو. من نهار دخلات من 2018 من 2018 حتى 2020 ايوا عافاكم. 2018 حتى دونك شنو خصنا 2020 نديرو؟ كيما دا كيفاش نوتيسمون ديال نحسبو الكوميل عامين دامورتيسمون؟ عندنا 75000. هذاك راه ديال 2019. انا غدو في 2018 6 مزيان. سي صلاح عطانا لا ميثود ألف- الاولى. 1000 سي صلاح شنو غادي يدير؟ 2000 غادي يقول شرينا في 2018 2019 2020 نهار شرينا حتى نهار بعنا. 2018 دوزات عندي 6 2019 دوزات عندي 12 2020 بعت في شهر 6 دوزات عندي 6 دونك التوتال 24 شهر. وغادي يمشي ياخذ 500000 وغادي يضربها في 500,000 10% وغادي يضربها في 24 على 12. متفقين؟ 12. وي. مزيان. هادي ديال شي واحد مزيان خدام ولكن ماشي انتيليجون. علاش؟ حيت عندنا 60 750 75000. لو كوميل دامورتيسمون نديرها لا دوتاسيون كومبليمونتير لا دوتاسيون ديال 6 ديال هذا العام ديال 2020. عاوتاني خصني نحسبها. لا راه ديجا حاسبها. برافو عليك. ما خصهاش. دونك انت ديجا عندك من 2018 حتى 2019 و2020 راك حسبتيه دوطاسيون دونك غادي غير تجمعهم. دونك غادي تاخذ هاد 75000 اللي عندك في الكومول وغادي تزيد عليه 25000 اللي كنتي حسبتي قبل كتعطيك 100000 ديريكتومون. وهادي سهل اولا. كاينه في 6. دونك 75000 غادي نزيدو عليها 25000 غتعطينا 100000 وغادي تبقى لينا لا فينا سي لا ديفيرونس ما بين الديبي والكريدي يعني 400000. متفقين؟ ها حنا خرجنا بعدا الاولى غادي ندوزو في لي زوبسيرفاسيون. عندنا لا ماشين 3 بوغ لا ماشين 3 تباعت ما دوزنا حتى شي اكريتور. علاش؟ قالوا لينا aucune écriture n'a été passée à la date de session. يعني بعدا خصنا ندوزو ليكريتور دو سيسيون. باش بعنا وي. بعنا بار شيك يعني الفلوس غادي يدخلوا لينا لابا. برشك. بون دونك وي. غادي نديرو في لو ديبي بون غادي نديرو لا بانك وغادي نديرو 51 41 في الجهه المقابله غادي نديرو برودوي دو سيسيون 75 13
برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل وغادي نكتبو سيسيون دو ماشين 3. بشحال بعنا شحال لو بري باش بعنا Il n'est pas donné le prix, monsieur. ولكن شنو عطاونا في لانفورماسيون On a réalisé une plus-value de 20 000, ça veut dire résultat de une session. bon, plus-value positive. دونك عندنا ان ريزولتا دو سيسيون بوزيتيف كيفاش كيتحسب لو ريزولتا دو سيسيون C'est le produit de session moins le moyen du prix. Voilà, donc c'est le prix de session. Moins فينا la vena. Moins la vena. Donc, le prix de session, le résultat de session راه عطاوه ليا. C'est plus value يعني plus. باش يقدر يكون plus يقدر يكون moins إلا كانت moins value. كيساوي لو بري Oui. دو سيسيون اللي ما عنديش اللي كنقلب عليه موا لا فينا اللي نقدر نحسبها. شحال لا فينا ديال لا ماشين 3 القاعده لا فينا شنو كتساوي لا فينا سي لا فالور C'est- دو جي موا لو كومول دامورتيسمون Bon. هاد لو كومول دامورتيسمون من نهار شريتي حتى نهار بعتي لا فالور دوريجين عندك لو كومول دامورتيسمون تقدر تحسبو شحال كيساوي لو كومول دامورتيسمون 105 كيفاش 1000 حسبناها عندنا الكومول دامورتيسمون ديال هذا العام برافو. سي نزيدو ما كايناش نزيدو اللي دابا عرفتو عندو لي لاكس دوطاسيون. عندنا الكومول دامورتيسمون لا ديال صافي. 2019 غادي نزيدو عليه لا دوطاسيون ديال 2020 متفقين Ouais. دونك انا نديرو لي كالكول هنايا غادي نكتبو كومول دامورتيسمون هو كومول اللي كان عندي ديال 2019 غادي نزيد عليه 22500 ديال لا دوطاسيون يعني 105000 دونك لا فينا كتساوي لا فالور دوريجين اللي هي 300000 موان هاد لو كومول دامورتيسمون دونك لا فينا عندي نقدر دابا نحسب لو بري دو سيسيون لو بري دو سيسيون هنايا شنو كيساوي الا دينا موا لا فينا اللي دينا للجهه الاخرى غادي تولي عندي لا فينا بلس 20000 اولا دونك لو برودوي Oui. دو سيسيون لو برودوي دو سيسيون سي لا فينا اللي هي 195000 بلس 20000 ديال لا بلو فالي يعني بشحال بعنا بعنا ب 125000 درهم شكون ما فهمش هاد لا ميثود هادي شكون ما فهمش هاد القضيه واضحه سي كلير 215. C'est 215 ou là? Non. ها شنو لا كيسيون سي محمد Vous avez mis le résultat de session, c'est prix de session, produit de session des IMO, moi la VENA. Oui. La VENA c'est 195 000. فوالا دونك Le انا prix de نحاول ces- نتاكدوا برودوي دو سيسيون موان لا فينا لا دونك C'est 215 000. C'est 215 000. خديت لا فينا خديت لو كومول 215000 فوالا 215 000. باش الا درنا لو برودوي دو سيسيون موان لا فينا يعطينا 20000 ديال ريزولتا دو سيسيون اللي هي بلو فاليو كون مثلا سيبوزون بلاصه هاد بلو فاليو قالوا لي موان فاليو شنو إيه. ندير كون قالوا لي موان فاليو ريزولتا دو سيسيون نزيد موان نزيد موان في الريزولتا دو سيسيون دونك شنو نديرو موان بلاصه البلوس موان. غادي نديرو لو موان يورو. Oui. موان يعني نخدموا بها او موان. فوالا غادي نقول راه بعت بالخساره نورمالمون لا ماشين ساويه 195 انا بعتها بالقل بعتها ب 175 سي بون سي كلير C'est une perte. فوالا دونك في هاد لو كادر Et au niveau de la passation de... راه بعنا ب 215000 درهم وغادي ندير 215000 215000 سي بون درنا لا سيسيون اوتوماتيكمون خصنا نديرو لا سورتي ياك واش هاد لا ماشين واش توتالمون ولا بارسيالمون امورتي لا يحتاج تفكير علاش بارسيالمون حيت دوزت من غير 22 اولا بطريقه اخرى راه كون كان توتالمون راه هاد لا فينا كاع ما تخرج لنا 195 Hmm.
دونك 28 31 28 33 ديال لي زانستالاسيون تكنيك. احنا راه monsieur وي on parle de la machine M2. لا لا ماشين M3. M3 il n'y a pas de session dessus. لا ماشين في les لا لا ماشين Les M3 informations. سي M3. ما عندناش les informations concernant la vente ديالها. فين هي وصل؟ سي دي كونتر شيك بونكير. هذيك راه M1 سميتو MT1. لا داك سي لو ماتيريال ترونسبور. شوف هنا الفرق. d'accord. Oui, c'est la machine 3. Pardon. Bon. Donc, pour le matériel غادي يخرج. Donc غادي نخرجوا l'installation technique وغادي نديروا la sortie de la machine 3. شحال هذا لا فالور دونطري راه غادي نديرو نيشان 300000 هي اللي عندنا هنايا 300000 ما عندناش فيها اشكال. بوغ لا فينا شحال كتساوي باش نبداو بالكوميل ولا لا فينا؟ شحال كيساوي الكوميل؟ نقدروا نعاودو نحسبوه ديجا محسوب. لا. هو هذا اصلا ما يمكنش انت تخرج لا بلي فاليو ولا موان فاليو الا ما حسبتيش الكوميل مع لا فينا. يعني داكشي اللي حسبتي هو باش تخدم في ليكريتور. لو كومول هو 105000 راه كنا حسبناه، كنا جمعنا الكومول ديال العام اللي فات زدنا عليه لا دوطاسيون ديال هذا العام. وبالنسبه لا فينا شتي راه كنا خدينا 82500 زدنا عليه لا دوطاسيون. بوغ لا فينا راه حسبناها سي لا فالور دونطري موان لو كومول. راه كتلاحظوا هنا راه كنديروا لي زيكريتور كنبداو نجاوبوا، ولكن ديما اي حاجه حسبناها راه كنعاودو نستغلوها، ماشي كتحسبوا كنخدموا بها مره واحده. لا. اشنو مازال عندنا في لي سيسيون؟ مازال عندنا لو ماتيريال دو ترونسبور 1 حتى هو تباع ا كريدي. اوكين اكريتور نا ايتي باسي تباع ا كريدي. دونك شنو ليكريتور اللي غادي نديرو؟ شنو هو لو كونت fournisseur Créance sur session. créance sur session. كريونس سور سيسيون 34 81. في الجهه الاخرى غادي نديرو 75 13. شحال بعنا؟ عطاونا 130,000 درهم. كاينش مشكل 130,000 درهم 130,000 درهم. وهنا غادي نديرو سيسيون ماتيريال ترونسبور 1. درتي لا سيسيون اوتوماتيكمون خصك دير لا سورتي بلا ما يقولها لك حتى شي واحد. كتقول واش بارسيالمون ولا توتالمون امورتي. نورمالمون شريناه في 2018 غادي يدوز عندنا حتى 2022 2023 ياك. Donc c'est partiellement amorti. دونك بارسيالمون امورتي. دونك غادي نديرو 28 34 65 13 لا فينا. والجهه المقابله غادي نخرجوا لو ماتيريال دو ترونسبور. لو ماتيريال دو ترونسبور كاين في 23 40. دونك لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور حتى هو نخدموا بنفس القضيه. عندنا لو ماتيريال عندنا 127,000 ديال العام اللي فات، غادي نزيد عليه لا دوطاسيون ديال هذا العام. سينون شي واحد عاوتاني الا ما قدرش يخدم بهاد لا ميثود اشنو غادي يمشي يدير؟ غادي يعاود مسكين يرسم عاوتاني الطابلو دامورتيسمون ديغريسيف باش يقدر يحسب لو كومول حتى 2020. متفقين؟ دونك عندنا ديجا لو ماتيريال دو ترونسبور 1 ديجا كنا حسبناه. انا ناخذو 127,600 127,600 وغادي نزيدو عليه هاد لا دوطاسيون هادي. شفتو ملي كتكونوا منظمين كلشي في الورقه وكلشي اونكادغي وبلي كولور وهذا، راه اي دوني احتاجيتوها راه كتمشيو ليها ديريكتومون. بوغ لو ماتيريال دو ترونسبور قلنا ديما كيخرج بلا فالور دونطري اللي هي 220,000 ولا ديفيرونس ما بين 220,000 اي l'amortissement cumulé غتعطيني لا فينا. وغادي نكتب sortie du matériel de transport 1 CD اللي تباع. واش كاينه شي حاجه اخرى تباعت؟
ما بقاتش سالينا كلشي سي بون. اشنو غادي خصني دابا؟ غادي خصني نعمر لو طابلو دي لي طابلو. زامورتيسمون. زعما بوغ لو طابلو دي زامورتيسمون غادي نمشي لي بارامتر جو كخوا الله يبقى عندي. بوغ لو طابلو دي زامورتيسمون فوالا هو هذا. بوغ لو طابلو دي زامورتيسمون قلنا حنا خدامين في ليكزيرسيس 2020 عندنا لي فري دو كونستيتيسيون ديجا هما راه في ليكزامان يعطيوهم لكم عامر لي فري دو كونستيتيسيون. عندنا شنو مازال؟ عندنا لي فري ديس غوفي. غوفي. واحد القضيه راه مثلا فري دو كونستيتيسيون كيعطيوهم لينا في لو بوست لاش كينتامي فري بريليمينير. بروفي يقدروا وي. يعطيو لينا بروفي مارك. ب لي ماشين لي ام زانستالاسيون تكنيك غادي يعطيوهم لينا في انستالاسيون تكنيك ماتريال وتياج. اسمو فوالا ماتريال ترونسبور كيبقى ماتريال ترونسبور حيتاش بوست بوحدو. وبالنسبه ام للماتريال ام انفورماتيك لاش تابع ام بي. فوالا تابع موبيليي ماتيريال ماتريال دو بيرو بيرو اي اميناجمون ديفير. ماناجمنت ديال فوالا بوغ حنا دابا قلنا خدامين في 2020. هاد لو كومول ديبي دو ليكزيرسيس شنو كيكون فيه؟ راه كيكون فيه لو كومول حتى لو 31 12 2000 19 حتى 2019. هاد المعطى منين نجيبوه؟ غادي نجيبوه من لي زانفورماسيون اللي عندي ديجا عندي ديال كل حاجه اولا غادي نمشي لا بالونس. اي سي ميو نخدم فين؟ نخدم في لا بالونس. علاش؟ لا بال حيتاش في لا بالونس عندي التوتال ديال الماتيريال دو ترونسبور ما كاينلاش نعد براسي نبدا نجمع ثلاثه. نفس القضيه بالنسبه لي زانستالاسيون تكنيك ما كاينلاش نبدا نجمع هاد الثلاثه الاخرين. متفقين؟ دونك بور لي فري دو كونستيتيسيون عندنا 40000 بور لو بروفي كانت عندنا 12000 pour les installations techniques كانت عندنا شنو مازال فوالا كانت عندنا 247,500 et pour le matériel de transport كانت عندنا 300,400 pour le matériel بيرو ما كانش سي زيرو. علاش؟ حيتاش ما شريناه حتى ل 2020. متفقين؟ مزيان. لا بروميير كولون سهله. غادي ندوزو لي دوطاسيون. لي دوطاسيون منين نجيبوهم؟ احسن بلاصه نجيبوها فيهم. الجورنال اللي درنا برافو. ما كاينلاش نمشي عاوتاني نقلب في داك الحسابات اللي كنت كنحسب. سير اسيدي لو جورنال. لو جورنال راه عندك هادشي مرتب كوبي كولي وكيكون مرتب بالترتيب. هادشي الا كنتي انت كتنظم. دونك ها هما كوبي كولي كنمشي لي دوطاسيون كلشي مجموع. يعني ما كاينلاش نمشي للحساب عاوتاني ونبدا نحسب ديال ماتيريال ترونسبور نجمع ديالهم كاملين ونجمع ديال لي ماشين. ليكريتور ديال الدوطاسيون كنمشي ليها وما نمشيش لو ديبي حيتاش لو ديبي ما فيهش لو ديتاي. لو كريدي كيكون في لو ديتاي. غادي ناخذ هاد لي زيليمون هادو نتاكد كل حاجه بلاصتها ياك ما مقلوبه وغادي نحطها في لو طابلو ديالي. بوغ لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي شنو هما؟ منين كنجيب هاد المعطيات؟ لي زيكريتور ديال لي السورتي. زيكريتور ديال السورتي وديال الغوتري. متفقين؟ حتى الغوتري. فوالا. حتى الغوتري. اول حاجه غادي يمشى راه داكشي علاش مهمين نبداو نقراو اولا نكتبوا لي بيلي. دونك غادي نبدا نقرا في لي بيلي الاولى فيها الدوطاسيون. شوفوا الثانيه شنو فيها الغوتري. دونك سير اسيدي خذ هاد لامورتيسمون هذا 50,000 حطها لتحت 50,000. غادي ندوزو لي زيكريتور بالترتيب. كاينه الدوطاسيون غوتري من موراها السورتي. كاينه واحد لا سورتي سير اسيدي خذ لامورتيسمون ديالها. هاد لامورتيسمون ديالاش ديال لي زانستالاسيون تكنيك. هاد 100,000 ديال لي زامورتيسمون تكنيك وي سير اخويا حطهم في لي زانستالاسيون تكنيك 100,000.
ونردوا البال. بحال دابا هنا عندنا واحد لانستالاسيون تكنيك وحده اخرى، السورتي ديال لا ماشين 3 حيتاش تبعت لا ماشين 1 لا ماشين 2. دونك هاد 105000 خصني نزيدها على 100000. دونك خصني نورمالمون ندير 205000. سي بون. بوغ لو ماتيريال دو ترونسبور، واش كاين شي ماتيريال خرج واحد اللي هو ماتيريال دو ترونسبور 1 كنمشي ليكريتور دو سورتي، نمشي عاوتاني الامورتيسمون. هاد 152 240 كنحطها في الماتيريال دو ترونسبور. وبالنسبه للكومول فان شنو كندير لا بروميير كولون، كنزيد لا دوزيام كولون وكنقص لا تروازيام كولون. لا ميم شوز بالنسبه لكاع لي لين. شكون لقى صعوبه هنا؟ شكون عنده شي اشكال في هاد لو طابلو دي زامورتيسمون؟ ساهل، ما فيه والو، كاع داكشي اللي جاوبنا عليه كنحاولوا نقادوه في لو طابلو ديالنا. اشنو كنلاحظوا بوغ لي فخي كومول فان اكزرسيس؟ علاش عندنا زيرو؟ علاش؟ كومبليتمون امورتي. حيتاش توتالمون امورتي وحيتاش خرجات حيدناها. بوغ لي زانستالاسيون تكنيك باقيين، الموبيليي كاين، كلشي كاين مزيان. غادي ندوزو لو طابلو سويفون اللي هو لو طابلو دي زيموبيليزاسيون. بوغ لو طابلو دي زيموبيليزاسيون عاوتاني راه لي ميم زيموبيليزاسيون اللي كتلقاو عندكم في الطابلو دامورتيسمون كتعاودوا تلقاوهم في هاد الطابلو فهاد لو طابلو دي زيموبيليزاسيون. غير هو شنو قلنا على سميتو، شنو قلنا على لو طابلو دي زيموبيليزاسيون باش كنخدمو لا فالور دونطري. لا فالور دونطري. الا بغينا نخدمو هاد لا بروميير كولون، شنو الحاجه الرئيسيه اللي كنرد ليها البال؟ الحاجه فاش كنشوف عاد كنقرر واش نحطها هنا ولا ما نحطهاش. واش شريناها في 2020 ولا قبل واش 2020؟ 2020 ولا قبل من 2020؟ الا كانت قبل من 2020 كنديرها في لا بروميير كولون. متفقين؟ شوفوا معايا مزيان، لي فخي دو كونستيتيسيون امتى دخلوا؟ 2016، يعني قبل من 2020. خاص لا فالور دونطري ديالها اللي هي 50000 خصها تكون هنا، خصها تكون ولا بدا 50000. بوغ لو بروفي امتى شريناه؟ بوغ لو بروفي شريناه في 2019، حتى هو قبل من 2020، يعني حتى هو خصو يكون. غادي ندير 120000. غادي ندير 120000. داكشي اش قلت لكم بالنسبه لهاد طابلو دي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كردوا البال غير لا دات دونطري. بالنسبه لي ماشين لي زانستالاسيون تكنيك لا ماشين واحد غادي يدخل وي لا ماشين 2 لا وي ماشين 3 داخل. غيدخلوا كاملين. وي اشنو خصني ندير كاملين. بالنسبه لا فالور دونطري؟ شنو خصني ندير؟ شحال 1 مليون 40 لا الصوم ديالهم. فوالا ولا الصوم راه عندي الفوق، ما كايناش عاوتاني نجبد كالكولاتور 1 مليون 40 كاين الفوق 1,040,000. ماتيريال دو ترونسبور لا وقيلا يجيش صوف ان فوالا 3 غادي يدخل عندنا غير 220,000 زائد 360,000، يعني شحال؟ جو بونس 580,000. 580. بوغ لو موبيليي بلاتي درت شي 580,000. نو بوغ لو ما موبيليي يدخلش هذاك. نو ما ما داخلش. داخلش حيت نو شريتو في شريت في 2020. 2020 بالفعل برافو. 2020 وي هاد لو ماتيريال دو ترونسبور 3 فين نديرو؟ لاكيزيسيون. لاكيزيسيون، حيتاش يلاه تزاد في 2020. دونك 180,000 غادي نديروها في لاكيزيسيون ديال ماتيريال دو ترونسبور، هذيك 180,000. نفس القضيه بالنسبه للموبيليي راه شريتو في 2020، يعني يلاه تزاد سيتو اون اوغمونطاسيون في 2020 كان زميل. زمين نديرو في لاكيزيسيون. غادي نشوفو ما عندنا حتى شي اوغمونطاسيون في 2020 من غير هاد الجوج. واش عندنا ديمينيسيون؟ وي. في لي ديمينيسيون راه عندنا السيسيون، عندنا الغوتري، عقلتو وي. غير عندنا الغوتري ديال لي فخي. انا درت عندنا. دي كونستيتيسيون عندنا السيسيون ديال انستالاسيون تكنيك. شنو كندير؟
كنمشي عاوتاني أنا. كنشوف غير لي زيكريتور ديال الغوتري وديال السورتي فقط. الا كنتو عقلتو كان عندنا الغوتري، ها هما لي فخي خرجوا ب50، حتى انا سيدي نخرجهم ب50 ياك. بوغ البروفي ما وقع ليه حتى حاجه. عندنا السورتي ديال لا ماشين واحد وعندنا السورتي ديال لا ماشين 3، يعني خرجات 500,000 وخرجات 300,000، يعني شحال خرج 800,000. 800. بوغ لو ماتيريال دو ترونسبور خرج غير واحد، ها هو شحال خرج 220,000. كنمشي غير لي زيكريتور. بالنسبه للموبيليا ما كاين والو. عاوتاني شنو كندير لا بروميير كولون كنزيد عليها. استاذ ديك بلاصه استاذ ديك بلاصه سيسيون ما كتعمرش واخا عندنا سيسيون. لا نورمالمون خصهم يداروا في لا سيسيون، سمحوا لي عافاكم، يداروا في لا سيسيون ماشي في الغوتري. سي بون سا مارش. وكندير لا بروميير كولون كنزيد عليها لي زوغمونطاسيون وكنقص لي ديمينيسيون، وكندير نفس الشيء بالنسبه لكاع لي زيموبيليزاسيون. سا مارش. دونك عاوتاني كنلاحظوا ان لي فخي عندهم زيرو، حيتاش خرجوا ما بقى عندنا حتى شي حاجه سميتها فخي في الاخر العام. الا قلت لكم مثلا بوغ لي زانستالاسيون شنو كتعني هاد 240,000 درهم؟ C'est la valeur des installations en 2020. ديال ديال le matériel, الا لاحظتوا معايا بوغ لي زانستالاسيون تكنيك، لا ماشين واحد ولا ماشين جوج خرجوا ما بقاوش، يعني وليت محتفظ غير بلا ماشين 2. داكشي علاش لا فالور ديالها هي 240,000. وهادشي اللي كنت كنتسنى كوم ريبونس، تقول لي هاد 240,000 راه سي لا فالور دونطري ديال لا سول ماشين ريستونت لا فان دو ليكزيرسيس. وبهاد الامور هادو كنمشي كنتاكد وكنولي نعرف راه مانيش داير غلط، ما درتش غلط في سميتو في الكالكولاتريس. فهمتوا؟ ملي كطيح في 240 وكنبرمج براسي كنقول راه خصها تكون 240، خصها تكون لا فالور دونطري ديال لا ماشين 2، كنلقاها راه كنعرف بلي راه داكشي عندي صحيح هو هذاك. شنو كيبقى لينا؟ ليكستري دي بيلون. دو بيلون. دونك لا ميم شوز عاوتاني لي زيموبيليزاسيون اللي عندنا في طابلو دي موبيليزاسيون طابلو دي زامورتيسمون كيتعاودوا. قلنا بوغ لو مونطون بروت كناخدو لو مونطون بروت فان ديكزيرسيس في طابلو دي زيموبيليزاسيون. كندير ليه عاوتاني كوبيي كولي. هادشي باش كتكون مهم انك تنظم الورقه ديالك. بوغ كومول دامورتيسمون كتاخدو عاوتاني من طابلو دي زامورتيسمون، عاوتاني حتى هو كوبيي كولي. وبالنسبه لو نت سي لو مونطون بروت موان كومول امورتيسمون اي بروفيزيون. سي بون. عافاكم الا طلبت منكم تحسبوا لي هاد لي لانستالاسيون تكنيك هاد 126,000 كقراءه، شكون يقدر يقول لي؟ هي لافينا سي لا فينا ديال لا سول ماشين اللي بقات عندي اللي هي لا ماشين 2. وي. متفقين؟ نقصنا منها على كيميل دامورتيسمون اللي هي 114. برافو. شكون مازال عنده شي سؤال؟ شكون لقى صعوبه في هاد ليكزامان؟ شكون اللي بان ليه راه ساهل من مورا ما خدمناه اونصومبل؟ شكون جا صعيب؟